ماشي. هننزل باول حاجه ايه؟ احنا كده رجعنا لوصفه الكوسه، هنبدا مع بعض نقفلها. نجيب بس دي كده عشان اعرف اتحرك. هنعمل ايه؟ هنجيب مع بعض معلقه كبيره كده من البشاميل اهو، ونحطها في القاع اهو، ونفرد كده زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. ماشي. هنجيب نص كميه الكوسه وننزل بيها في الصينيه بتاعتنا. المفروض ان ده طلع كبير. طيب ممكن نعمل حاجه يا استاذه؟ اهو اهو خلاص تمام. فاكره نفسي لسه بره المطبخ اهو. هنعمل ايه؟ الطاجن ده طلع كبير على الحاجه بتاعتي. نبص بس على الفرن تمام لسه. هعمل ايه معاكم؟ هنقل الحاجات دي في الصينيه او في الطاجن بتاعي التاني اهو، عادي جدا كده كده احنا هنلخبط كل ده اصلا على بعض دلوقتي اهو. بس عشان الوصفه تطلع صح واديكوا الشكل الحلو لازم نمشي مع بعض كده خطوه بخطوه اهو زي ما انتوا شايفين كده. طلع بس ده معانا وصفه حلو بقول لكم النهارده هتعجبكم جدا. يلا يلا كله كله بس كده. هنفرد بقى كده بالراحه طبقه، وهنجيب اللحمه المفرومه بتاعتي اهي نفس البتاع. ماشي. عايزه اشيل بس ورق الرول ده واحده كمان توم هنا. بسم الله. وننزل كده نحط بقى كل اللحمه المفرومه بقى. رمضان بقى صايمين زي ما انتوا شايفين اهو. يلا بقى نسرع كده بسرعه عشان نلحق نعمل الحلو بتاعنا على الاقل نقفله. احنا كده كده انا عامله نسخه قبل الهوا اهو. نعمل كده. يلا نجيب بقيه الكوسه بتاعتنا نحطها على الوش اهو. البصلايه دي مع الكرفس او البقدونس بتدي طعم حلو قوي مع رشه الملح والفلفل ومع الزبده طبعا، بتدينا طعم حلو جدا. ونظبط كده دنيتنا اهو، ونقوم جايبين مع بعض ميكس الجبن اهو، وجايبين البشاميل بسرعه اهو. بسم الله. ننزل كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده بس كده.